بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. أهلا وسهلا إن شاء الله. فيديو جديد عندنا بالعنوان الكونسترين التاني عندنا هو اليونيك كونسترين. طبعا الفيديو اللي فات اتكلمنا على البرايمري كي اللي كان الكونسترين الأول عندنا، وعرفنا طبعا السنتكس بتاعته. تمام. زي ما نشوف دلوقتي عرفنا يعني ايه برايمري كي، عرفنا يعني ايه كومبوزيت كي برضو سواء كان برايمري، وبرضو عندنا النهارده في اليونيك كومبوزيت يونيك. تمام. واتكلمنا عن السنتكس بتاع البرايمري كي سواء في حالة الكرييت تمام او في حالة الكومبوزيت برايمري كي. واتكلمنا برضو عن السنتكس في حالة الالتر تيبل، وعرفنا يعني ايه كونسترين نيم. وان شاء الله النهارده هنتكلم على الكونسترين التاني عندنا هو اليونيك كونسترين. بسم الله الرحمن الرحيم. واول حاجه بيقول لك اليونيك constraint is a rule in a database that ensures that all values in a specified column or a group of columns are unique across the table. هتقول لي بالراحه انا مش فاهم اي حاجه من الكلام ده. اقول لك طب واحده واحده. هو اليونيك ده اصلا من يعني كلمه يونيك اصلا معناها ايه؟ معناها ان هي هتلاقيها قيمه مش بتتكرر، يعني حاجه كده ما بتتكررش. يعني مثلا ايه؟ تخيل مثلا اللي انت عندك، خلي بالك احنا كنا اتكلمنا عنها المره اللي فاتت اصلا في البرايمري كي، قلنا ان البرايمري كي بياخد اصلا اوريدي قيمتين، بيكون قيمه اليونيك وقيمه النوت نال. تمام. قلنا يونيك يعني معناه ان هو عمره ما هيتكرر، وطبعا نوت نال اللي انت لازم تدخل البيانات بتاعته. فهي هنا بقى احنا هنتكلم على قيمه اليونيك ديت بس ككونسترين لوحده، ما يكونش داخل طبعا مع البرايمري كي. فهو ببساطه كده معناها ايه؟ معناها ان انت عمرك ما هتلاقي قيمتين في الكولم اللي انت هتديله يونيك، او هتبني اما تيجي تبني الداتابيز وتعمل عقد ما بينك وما بين التيبل مثلا دوت او الكولوم دوت، وتدي له خاصيه اليونيك دي. عمرك ما هتلاقي قيمتين في نفس الكولوم دوت متشابهين لبعض. تمام. بيقول لك اكزامبل مثلا يو هاف ا تيبل اوف يوزر، عندك مثلا تيبل من مثلا المستخدمين، وانت مثلا محتاج ان انت تتاكد ان مفيش اتنين يوزر عندهم مثلا نفس الايميل ادرس. ودي حاجه فعلا حقيقيه، انت ما ينفعش يكون عندك تيبل مثلا عندك مثلا جواه كولوم اسمه ايميل، وتلاقي مثلا واحد اسمه احمد ايميله مثلا احمد جيميل دوت كوم، وتلاقي مثلا يوزر اسمه محمد ايميله برضو احمد جيميل دوت كوم. فاحنا هنا بنعمل ايه؟ بندي الايميل دوت قيمه او كونسترين يونيك. يعني ايه هو كده؟ استفاد ايه؟ على حسب بقى، مثلا احمد دخل ايميله الاول خلاص، يجي محمد يحاول يدخل ايميل احمد هو كمان، لا ما ينفعش. خلاص انا القيمه دي اصلا موجوده عندي. السنتكس بتاعنا طبعا اول حاجه بيقول لك السيكوال يونيك ويز كرييت تيبل، طبعا اللي هي حاله الانلاين دي اللي هو احنا قصدي يعني ان هو ايه، زي ما احنا شايفين كده كرييت تيبل بيرسون، عملت تيبل اسمه بيرسون مثلا، عندي الاي دي انت برايمري كي الفول نيم الفارتشار 100 الفون فارتشار 11، وبعد كده كتبنا كلمة يونيك اللي هي الكونسترين بتاعنا. تمام. ودي الحالة العادية خالص اللي احنا يعني يعتبر مش بنعمل فيها أي مجهود، وهو كده في حالة الحالة العادية ديت هو اللي بيكريت لي النيم بتاع الكونسترين ده. تمام. كل اللي محتاجه يعني ان تفكر لمدة ثانية ان تقول لي كام رو هنا او كام كولم من الاي دي والفول نيم والفون، كام واحد فيهم واخد الكونسترين اللي هو اليونيك. طبعا يعني انت لو قلت كنت ممكن تقول الفون، في ناس قالت الفون. طبعا بحقيقة اي حد قال ان الاي دي والفون عندي اتنين يونيك، لان البرايمري كي زي ما قلنا هو بيشيل قيمتين، قيمة اليونيك او بيشيل اتنين كونسترين معاه او اتنين خواص معاه، خاصية اليونيك وخاصية النوت نال. تمام. فبالنسبة لي كده كتيبل دوت عندي اتنين يونيك فيه، واحد في البرايمري كي وواحد انا اصلا ضايفه ككونسترين. تمام. ده كان السنتكس الاولاني عندنا. برضو عندنا في نفس لحظه الكرييت السنتكس التاني بيقول لك وين كرييت تيبل. في اخر التيبل بقى انت ما بتحبش تكتب مثلا الكونسترين زي ما احنا كاتبين كده برايمري كي يونيك، لا انت محتاج ان الفول نيم دوت مثلا يكون يونيك الى حد ما. فبتكتب في اخر التيبل كلمة constraints، بعد كده بتكتب الكونسترين نيم تمام، اللي هو مثلا يونيك مثلا فول نيم او ايا كان. وبعد كده بتكتب الكونسترين بتاعك التايب بتاعه هنا هيكون يونيك ولا برايمري ولا محتاجه ايه. وبعد كده بتفتح قوسين وبتكتب جواها اسم الكولوم بتاعك. تمام. دي كده كانت الحالتين بتوع السنتكس عندنا. برضو عندنا حالة تانية بتاعت الالتر تيبل، اللي احنا عايزين بعد ما كريتنا اصلا التيبل عايزين نغير
وعايزين نضيف كونسترين جديد احنا نسينا نضيفه او احنا كنا سايبينه احنا قاصدين ان احنا نضيفه بعدين. طبعا اكريت التيبل بتاعي عادي. طبعا بعديها اروح داخل عامل التر تيبل بيرسون، اقول له بعد اذنك انا عايز ابني عقد جديد او عايز اعدل على العقد بتاعي معاك عن طريق ان انا اغير في التيبل اللي اسمه بيرسون. طب هتعمل ايه فيه؟ قال لي انا هاد كونسترين اسمه يونيك فون، وهياخد التايب كونسترين بتاعه هيكون يونيك، وبعد كده افتح تو براكتس اكتب جواه اسم الكولوم بتاعي اللي هو فون. فانا كده بعد ما اعمل اكسكيوت للكويري دي، فكده بالنسبه لي الفون هياخد خاصيه اليونيك. تمام. نيجي لاخر حاجه عندنا بقى، بيقول لك كومبوزيت يونيك كونسترين. هتقول لي يعني ايه كومبوزيت يونيك كونسترين؟ اقول لك يبقى انت كده ما اتفرجتش على الفيديو بتاع البرايمري كي. تمام. عشان احنا كنا شارحين فيه معنى كلمه كومبوزيت اصلا كي معناها ايه. فالسيكوال يونيك وذ كومبوزيت يونيك كونسترين، انت بس هنا قصدك ايه؟ تعال نتخيل مع بعض مثلا ان انت عندك تيبل مثلا اسمه الاوردرز. الاوردرز دي معناها مثلا تخيل انت فاتح موقع مثلا اونلاين، وممكن الكاستمر بتوعك يعملوا اوردرز اونلاين يعني. فاول حاجه انت هيكون عندك الاوردر مثلا اي دي بتاعك، انا عامله مثلا نوع انتجر وحاطط له قيمه يونيك، وعندك برضو برودكت اي دي والكاستمر اي دي. فبالنسبه لي انا كده كاوردر، كواحد هيطلب اوردر، انا محتاج الثلاث حاجات دول اساسيين: الاوردر اي دي والبرودكت اي دي والكاستمر اي دي. تمام. من كل واحد اصلا من دول هيكون ليه تيبل. فاما نتقدم شويه ان شاء الله نعرف معنى كلمه فورين كي، طبعا هتلاقي ان البرودكت اي دي والكاستمر اي دي دول كل واحد فيهم بيشاور على التيبل بتاع البرودكت والتيبل بتاع الكاستمر. بس خلينا دلوقتي في اليونيك. قال لك بقى ايه؟ انا بعد ما كريت التيبل دوت، انا عايز اعمل ايه؟ مثلا عايز اخلي ان البرودكت والكاستمر يكونوا كومبوزيت يونيك كونسترين. هتقولي طب انا هستفاد ايه؟ هقول لك لا، ده احنا هنستفاد كتير قوي. معناها ان انا دلوقتي ككاستمر انا ما ينفعش اطلب اوردر تمام ويتسجل في الداتابيز وقبل ما يخلص اطلب اوردر تاني من نفس الحاجه برضه. يعني انت فاهم؟ يعني انا ما ينفعش ابقى طالب اوردر وليه برودكت اي دي معين وليه كاستمر اي دي معين والاوردر اي دي موجود برضه، وما ينفعش اروح جاي طالبه اطلب تاني. يعني فاهم؟ اطلب اوردر تاني مثلا، هو خلاص انت طلبت الاوردر، خلاص استنى لحد مثلا لما يوصل لك. تمام. فبتيجي انت مثلا تعمل ايه؟ تعمل يونيك ان انت محتاج ان البرودكت اي دي والكاستمر اي دي يكونوا الاثنين في التيبل بتاع الاوردرز ده، يكونوا الاثنين موجودين مره واحده بس. يعني خلاص انت الكاستمر دوت وليكن الاي دي بتاعه واحد، طالب البرودكت مثلا الاي دي بتاعه 100. تمام. ما اجيش بعديها بشويه في الداتابيز الاقي ان مثلا من قبل حتى ما يحصل اي حاجه، عليك برضو عامل ان البرودكت اي دي واحد، الكاستمر اي دي واحد، طالب البرودكت اي دي برضو 100. تمام. فالسنتكس بتاعها ازاي؟ ممكن ان احنا نقول كلمة يونيك او نعمل الكونسترين. طبعا انا لو كتبت يونيك وفتحت تو براكتس وكتبت التو كولومز عندي كده، هو هيكريت لي النيم بتاع الكونسترين بتاعي. تمام. ودي برضو كنا اتكلمنا عليها في الفيديو اللي فات. انما انا لو عايز انا اللي اكتب، طبعا هكتب كلمة كونسترينز وبعد كده اكتب الكونسترين نيم وبعد كده الكونسترين تايب، وبرضه هكمل التو تايب التو كولومز بتوعي في البراكت. طبعا انا لو عايز اعملهم بعد، او عايز ان انا اضيف الكونسترين او الكومبوزيت كونسترين دوت بعد مكارية التيبل، طبعا هكتب التر تيبل الاسم التيبل بتاعي اد كونسترين، كونسترين نيم يونيك، وبعد كده هحط التو كولومز بتوعي. تمام. تعال نروح مع بعض كده نشوف التطبيق العملي هيعمل ايه. فنشوف مع بعض كده ان شاء الله الاكزامبل بتاعنا، وان شاء الله الدنيا توضح بالاكزامبل. اول حاجه طبعا انا كاري داتابيز اسمها فاكتوري، اعمل اكسكيوت للكلام دوت واقول لكم once complete successfully. ما انساش طبعا اعمل يوز للفاكتوري دي الداتابيز بتاعتي عشان ابدا استخدمها بدل الماستر، عشان التيبلز اللي اقدر اعملها تبدا تبان عندي. طبعا عملت يوز للفاكتوري، ممكن اعمل ريفريش هنا للداتابيز عشان تبدا الداتابيز بتاعتي تبان. فاكتوري هيت تيبلز. تمام. هلاقي اسم التيبلز طبعا عندي اللي انا لسه مكريتش فيهم حاجه. اول حاجه بيقول لك الانلاين يونيك كونسترين. طبعا هنا من قبل ما انا اعمل اي حاجه، انا عندي ان البرايمري كي كده كده شايل قيمه يونيك، فممكن اجي مثلا عند الفول نيم دوت مثلا واكتب اللي انا محتاجه مثلا يكون يونيك، وده يكون اكزامبل على الانلاين اللي هو اسهل حاجه اصلا عندنا. فلو جيت عملت سيلكت كده وعملت اكسكيوت هيقول لي كوماندز كومبليت سكسسفولي. ممكن انا دلوقتي اروح اتشيك على الفول نيم دوت مثلا، ونشوف مع بعض ازاي ممكن ان انا ما اعرفش ادخل قيمتين شبه بعض في الكولوم الواحد. فنروح كده مع بعض نعمل كليك يمين edit top 200 rows. هتلاقي الاي دي عندك ممكن نخليه واحد، فول نيم مثلا ممكن نخليه مثلا محمد. تمام. مثلا احمد.
تمام، محمد احمد كده سبيس ما بينهم. لو دخلنا مثلا على قيمة الفون مثلا، ممكن نخليه دلوقتي مثلا نحط 012، وننزل كده تلاقي قبلها مني، احط اي دي مثلا 2، واكتب برضو محمد احمد. تمام، وابدا هنا مثلا احط 011. ولو جيت جربت ان انا كده هلاقي ايرور لي، هيقول لي طبعا ان انت قيمة اليونيك عندك في الفول نيم وانت مدخل نفس القيمة. فلو جينا هنا غيرنا، جينا غيرنا اي حاجة مثلا وخليناها مثلا محمد بس، وجينا نزلنا كده، هتلاقي القيمة اتقبلت منك عادي. ده كده كان اكزامبل على اول حاجة. طب انا دلوقتي انا نسيته، كنت عايز الفون ده برضو يكون يونيك. مش طبيعي برضو ان انا يكون عندي تو يوزرز بنفس رقم الموبايل. فهعمل التر تيبل للتيبل اللي اسمه بيرسون، واعمل اد كونسترين اسمي الكونسترين بتاعي يونيك فون. وطبعا التايب بتاعي يكون يونيك كونسترين، واللي عايز اعمله للكولوم بتاع الفون. لو جيت عملت اكسكيوت هنا كده، هلاقي برضو commands complete successfully. عشان اقدر اشوف التيبل هعمل ريفرش هنا كده. تمام. طبعا لسه ما ظهرش. لا، هو انا طبعا كنت بعمل التر، كنت بغير في التيبل اللي اسمه بيرسون. كنت بتخيل بس ان انا عملت تيبل جديد. فنعمل edit كده. لو جينا هنا عملنا مثلا اي دي 3، وسمينا دي احمد، وكتبنا هنا برضو 012 زي الاولاني، طبعا هيطلع لي طبعا في ال الكولوم اللي اسمه فون. ف ده كده كان اكزامبل على الالتر اد يونيك كونسترين. نخش على الكومبوزيت يونيك كونسترين. مثلا تعال نكري تيبل جديد اسمه اوردرز. الاوردر ده جواه اوردر اي دي، برودكت اي دي، كاستمر اي دي. وعايز اعمل كونسترين يونيك يكون ماسك البرودكت اي دي والكاستمر اي دي، بحيث ان انا ما يكونش عندي التو كولومز دول هما الاثنين متكررين مع بعض في نفس مثلا الرو. ما يبقاش عندي مثلا كاستمر مثلا او اوردر بالاي دي الفلاني، مثلا اوردر اي دي 1، ولا ان الكاستمر هو برضو الاي دي بتاعه مثلا وليكن 100، وطالب برضو البرودكت الاي دي بتاعه مثلا 1000، والاقيه برضو تاني معايا. فابدا كاريت التيبل دوت. طبعا انا في حاله لو انا كريت كده، الكونسترين دي عندي هتشتغل تمام. فبالتالي مش هقدر اعمل ان انا اعمل التر تيبل اوردرز وابدا اعمل يونيك كونسترين عليها تاني. فهي في حالتين، لو انت مسحت ديت برضو وعملت التر للتيبل بعد ما كريت التيبل، برضه هتخش معاك اليونيك كونسترين. في حالة برضه ان انت عملت ده كده على طول، هتلاقيها برضه عندك اتنفذت عادي. طبعا احنا عملنا التيبل الجديد. هنا بقى نعمل ريفرش عشان تبدأ تبان التيبل الجديد اللي عملناه. بدأ يبان اهو. edit top 200 rows. يقول لك الاوردر اي دي مثلا بتاعنا واحد، والبرودكت اي دي مثلا وليكن مثلا 1000. تمام. والكاستمر اي دي يكون مثلا 100. طبعا انا دلوقتي لو جيت هنا عملت اوردر اي دي 2، في اوردر كده تاني هيكون عندي، هيكون مثلا بنفس البرودكت اي دي وبنفس الكاستمر برضو اللي طالبه. ده طبعا حاجه مرفوضه عندي في الداتابيز. لو جيت طبعا insert duplicate key in object الاوردر، يعني التيبل بتاع الاوردر والفاليو بتاعته اللي هي 1100 وموجودين برضو معايا، وما ينفعش ان انا اقبلها. لو جيت غيرت هنا، خليت مثلا ان الكاستمر اي دي هيكون كاستمر جديد، ونزلت كده هلاقيه قبل مني بقيمه. تمام. فبرضو في حاله الالتر تيبل برضو، بس احنا بقى المره دي مش هنكتب دي، وهننفذ بقى دي بعد ما نكريت التيبل. تمام. ده كده كان الكونسترين التاني عندنا هو اليونيك كونسترين بكل السنتكس بتاعته. ان شاء الله يكون الفيديو سهل وبسيط وتكونوا فهمتوه. وان شاء الله اشوفكم في فيديو جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.